نروح لو الفاتحة؟ اكو شايب عنده غرفة ما معقودة، جو جماعة بالمنطقة قال حجي مو عنده غرفة بالاخير ما معقودة، قال لهم ايه، قال له ما تعقدها وتزوج واحد من الولد، قال لهم مو خاف تمطر الدنيا وتطيح العقاده، قال له عم صل على محمد شمس خويه وتوكل بالله، جاب له جصات وطابوقات وصعد الخلفة، اول خانه عقدها مطرت الدنيا طاحت، قال ايش قلنا؟ اجى ثاني يوم واحد قال له حجي وروح ابوي جو صحو وهو قوي بجيب لك خلفه خليه يعقد، قال له مو خاف تمطر، قال له بالعباس كل شيء ماكو، جاب الخلفة عقد اول خانه ثاني خانه بلش بالثالثة بطرة طاحن اثنيناتهم. قال بعد من يصير هذا البيت مال رئيس دولة ما عقده وانا على ابوه ابو خير. ورا يومين جاء واحد جايب له الموبايل قال له حجي بالانترنت يقول الانواع الجوية الشمس قوية وصحو، قال له مو راح اتدين، قال له تدين وخطتك بهاي الرجل. جاب الخلفة عقد اول خانه، ثاني خانه، ثالث خانه، رابع خانه، بدا بالخامسه جاي يخلص، اجت غيمة سوداء منا وغيمه سوداء منا فوق الغرفة. صح بو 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 باو على الله، قال له اي بو بو بو.